अभी बिला ताखीर तिलावत कलाम हमीद के लिए उस्ताद गिरामी फ़ज़ीलतुश शेख क़ारी अल मुक़री जनाब क़ारी नज़रुल्लाह साहिब हफ़िज़हुल्लाहु ताला सदर मुदर्रिस जामिया सल्फ़िया फैसलाबाद, उनसे मुल्तजी हूँ तशरीफ़ लाएँ, तिलावत कलाम हमीद इरशाद फरमाएँ। تبارك الذي جعل في السماء بروجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل وجعل فيها سراجا وقمرا
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وهو الذي جعل الليل والنهار وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الجاهلون
سبح اسم ربك الأعلى لا إله إلا الله لا الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى صدق الله العظيم.
माशाअल्लाह तिलावत कलाम हमीद पेश फरमा रहे थे हज़रत उस्ताद गिरामी जनाब कारी इनायतुल्लाह अमीन साहिब। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके इल्म व फ़ज़ल में बरकतें